حبيبي، شنو رايك بالزواج المبكر؟ كلش احسن واحد يزوج من صبا يخلص، يعني شو زين الفكرة. انا همين مبكرة سويت. ليش ضحكين؟ شو هذا الضحكة؟ لا يا عمري، الزواج ليش المبكر. يتزوج بالظهر؟ احسن لو بالصبح لو بالليل. لا، هو مو صوجي، الصوج اللي يسألك. السوج شنو هسه؟ انت ما تفهميني. لا يا عمري، الزواج المبكر انه الزواج يعني وانت بكير. صغير. لا، احنا نسميه انه لما تتزوج وانت صغير. شنو رايك انت بهذا الشيء؟ هذا لازم تسموه زواج الاطفال، مو لا. زواج لا، مو مبكر. الاطفال، الاطفال يختلف. يعني شنو؟ قولي جهال الدور، لا تقولين اطفال. okay، زواج من انت لا. جهال. حبيب، انت شنو رايك يعني؟ بشنو؟ انه واحد صغير ويتزوج. شو يعرف من زواج هو واحد صغير يتزوج مثلا؟ ما تقولين. لا، مو الا زواج. انا ويا الفكرة لو ضد الفكره؟ يعني ايش قد بكير؟ شنو؟ ايش قد بكير؟ بكير شنو؟ يعني ها، بكير. ايه، بكير. يعني 18 سنة هيجي. هاي شنو؟ 17 سنه. ما يصير، هو اصلا ما يعرف نفسها، شلون يعني راح يتزوج؟ ما يعرف شنو؟ نفسها. نفسها. نفسه. نفسه حبيبي، نفسها. نفسه. اللي okay. نتنفس به. اه okay، يعني هو بعد صغير، شو يريد يتزوج؟ لا، شنو هي لعبة؟ انت ايش قد عمرك لما تزوجتي؟ 22، 22، بس انت كنت 27 يعني. حبيبي. ها، انت okay، شنو الاكل؟ زواج مبكرة، زواج متأخرة. ايه. والله. لا والله، سارة، احنا هواي اكو ناس تتزوج بكير، واحنا تزوجنا بكير، يعني همين بعدنا اساسا ستك انت كبيرة لما بس تزوجتي. ما كانت صغيرة كمان، يعني مو كبيرة. انت طفله طفله. احترم طفله. نفسك، شو ها، لا، طفلة مو أنا؟ ما جاي اتجاوز ولا عليك يا شو عمري. مثلا؟ لا، يعني أنا بعدك صغيرة. أنا بالنسبة لي أقول زين واحد 22، حتى ورا 22 انا احب يتزوج احترامك. أحسن. لما تسولفين وياي تحطين ايدك هيك من الخوف، فاني لا تخافي. شوف هذا الخوف، يا خوف ايش؟ حبيبي، بعدك طفله، انا ما جاي اقول لك شيء مو حلو. شيل هذا كلمة طفلة، ايش فيك؟ لا، يعني قصدي انه بعدك صغيره. ايه، أنت وحليوة كمان بعد ودلوعة. صغير، ما تعرف. اي، انا بعدني. اي والله، انت بعد كم؟ انا لو مو طفل ما اتزوج. والله؟ ليش؟ لا يا عمري، اجمل شيء بالحياة هو الزواج، وخاصة اذا تزوجت باوروبيه. ليش كنت كذاب بالكورة؟ زين تدرين يعني. وتضحك علي. لا والله، ما أساساً جاي اضحك عليك. لا. حبيبي، الزواج والله ما له دخل باوروبيه او عربيه. انت اللي حكيتي، ما حكيت شيء انا، لا تقولين. إي، عبالي. هسه. لا، اكيد إيه، في آل زين، سؤال، ايش قد تحبيني؟ هواي، ما في، ما اقدر احس بالحب. هاي لان اني عربي، زين. إيه، هذا السبب. انتو فخر لكم انه اخذت واحد عراقي، يعني لا تدرين حبيبي، انت كل بس انت زين. محظوظ بحياتك واخذتي واحد مثلي، تمام؟ وانا كمان محظوظة، ما اقول مو محظوظ، الحمد لله. والله. بس ثقة بنفسك زين، بس لا تزيدين، يعني هواي يصير مو زين، كل شيء هو اللي هواي. ايه، يزيد عن حده ينقلب ضده. هذا المثل. ايوه. ترجمي لي هذا المثل، يعني شنو؟ فهمت، بس ما اترجم، يعني مو شو يعني مو من انا اقصيد اذا افتهمتي شنو؟ قولي لي من بعد مرة. ما اقولها. طلع. انا محترم نفسي كافي. نفسك من تحكين وياي، انا مو صديقتك، مرتك. وبنفس الوقت انت صديقتي. صديقتك على راسي، بس في فرق، يعني مرات نضحك. بس مرات بدام نزعل. جبت سيرة صديقتك ومو صديق، انا طالع ويا اصدقائي هسه، لو باقية صديقتي كان طلعت وياي. أنا بس بدام إيه، زوجتي. قصدك انا من اصدقائك كمان حبيبي، اجي معك ولا يهمك. لا يا ما عيني، لا يا عيني، انت مو صديقتي، انت زوجتي. okay، بعد اذا انت متزوج. قولي اني اسفه إيه، واعتذري الا اخذك سمعني. وياي. سمعني حبيبي، okay، يلا. نفهم مع بعض. ايه. انت انسان متزوج، مو على كيفك تطلعين ولا كيف تطبخين بالبيت، مو على كيفك مزاجك تقولين انا رايح. قبل ما تروحين سأليني: حبيبتي، عندك شي اليوم؟ plan ذكريني. شي؟ تدرين بمنو؟ إيه. والله جديات ابويا. إيه، يعني شو؟ بس سؤال، المغرب، قبل المغرب لازم ادخل البيت لو بعد المغرب؟ اصلا ما اطلع، لا، كان ابويا ارحم منك، انه قبل المغرب لازم انا بالبيت. انت مو ببيت ابوك. ها. انت ببيتك مع زوجتك. انت تحبين ابوك هو يقول شوكت تروحين وشوكت ترجعين. تفضل، شو اقول لك انا؟ لا، زواج. يعني انا إيه. جاي اقول لك شوف ابويا دور اخلص حبيبي. من ابويا، دور تجين انت. هذا السبب هسه ساعة ابويا شاف الزواج الفيديو. مو خلص. هذا السبب ليش الزواج مو كل واحد، مو كل واحد يقدر يتحمل الزواج. فهمت لو ما فهمت ليش الناس يطلقون؟ صح. لأن ما يقدر يتحملون ال responsibility. شو responsibility بالعربي؟ قول هسه، قولي لي. يعني ال responsibility، الله عليك، قول لي شو اسمه بالعربي responsibility؟ المسؤولية. ايه. ايه، كمل. ايه. مو كل واحد يقدر يتحمل مسؤولية الزواج يعني. خيلي واحد يتزوج مبكر. حبيبي، مثلاً الزواج. المسؤولية لازم انت تاخذينها بعين الاعتبار. اكو فرق بين المسؤولية وبين خنقك، زين؟ اكو فرق، اكو فرق يا عمري. انت من مرتك يقول لا تطلعين وبهذا الوقت ترجعين بالبيت، اخنقك تقولين، بس من تقولين نفس الكلام لمرتك، لا، مو اخنقك هذا. تفاهم. اها، لا، بس وجهين اني يعني على بس اني كيفك. لا، مو وجهين. على كيفك يعني ما بس ما احنا يعني ما يصير، والله ما يصير. يصير، اوه، شلون يصير؟ زين، سؤال، انا احترم رايك لو لا؟ اي، ما عندك غير طريق يعني، شوف. لا، احترمه، عندي غير الف طريقة. لا. عندي تحترمين نفسك. تحترمين رايي لان تعرفين انا دايما صح، ما غلط. والله بهذا يعني الشيء صح. 1% غلط، ايه. والله واحد هذا الشيء بالمية. صح، يعني سبحان الله. ما في حدا يهبل.